أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد الحمد لله الذي لله الذي أنزل. أنزل قلنا أنزل أنزل على عبده الكتاب على عبده الكتاب ولم يجعل له ولم يجعل له نورمال يجعل له يجعل له عوجا. عوجا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما أقل آية قيما لينذر قيما لينذر بأسا بأسا شديدا شديدا من لدنه من لدنه ويبشر ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أن لهم أجرا حسنا أجرا حسنا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا
ماكثين ماكثين فيه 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 أبدا فيه أبدا ماكثين فيه أبدا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين وينذر الذين قالوا اتخذ الله قالوا اتخذ الله ولدا ولدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا इसको बारीक पढ़ें وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا